السلام عليكم ورحمة الله. رجعنا لكم بعد الفاصل ومعنا المهندس فاضل سليمان. السلام عليكم يا باشمهندس. وعليكم السلام ورحمة الله. الحقيقة ما زلنا نتواصل في رد شبهات زكريا بطرس. النهارده عندنا شبهة الحقيقة غاية في الأهمية. طبعا احنا مش هنتكلم فيها من الناحية الشرعية بالتفصيل قوي، لأن ده مش دور المهندس فاضل مش دي منهجيته الحقيقة في الرد على الشبهات، إلا إني عايز أقول لكم أهميتها تكمن إن في بعض المسلمين تورطوا بحب الدفاع عن النبي صلى الله عليه وسلم في إن هم خبطوا في البخاري، وهي شبهة سن زواج السيدة عائشة اللي أثرها زكريا بطرس الحقيقة في برنامج سؤال محرج اللي بيتكلم فيه، وقال إن النبي مغتصب أطفال بسبب زواجه من السيدة عائشة في عمر 9 سنوات، وحاشاه صلى الله عليه وسلم. لما بنقل الكلام اللي هو قاله، رد حضرتك إيه على هذا الكلام اللي خرج من فم زكريا بطرس؟ الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ما نقدرش ننكر ان راجل عنده 53 سنة بيتجوز بنت عندها 9 سنوات، امر غير مقبول النهاردة في القاهرة، غير مقبول. لكن قد يكون مقبول النهاردة في مكان اخر غير القاهرة، قد يكون مقبول في القاهرة من 200 سنة او 300 سنة. يبقى الحاكم هنا هو قوانين واعراف القاهرة في الوقت ده، وقت حدوث الحدث. يبقى الحاكم هو اعراف وقوانين الزمان نفسه والمكان نفسه. ما ينفعش ان انا النهارده احاكم حد في المانيا بقوانيني انا في مصر عشان عمل حاجه معينه هناك. فدي مساله في منتهى الاهميه ان احنا نبقى منصفين. انا هسال سؤال يا شيخ خالد. نعم. هل عشان بس عايزين نشوف النبي بقى عليه الصلاه والسلام، هل انتهك قوانين واعراف وقت ولا لا؟ هل النبي عليه الصلاه والسلام كان له اعداء؟ طبعا. طيب مين اعداء النبي؟ كان عندنا المشركين، وكان عندنا المنافقين، وكان عندنا اليهود. تمام. ولا يألوا جهدا في ان هم هل اتهموه باي اتهامات؟ القرآن اثبت لنا هذه الاتهامات. ساحر، مجنون، كذاب مجنون، اساطير الاولين، شاعر، كاهن. اللي بقى قالوا عليه، هل قالوا عليه مغتصب اطفال؟ لا. ليه بقى؟ انا نسيوا يعني، ما هم يا اما نسيوا يقولوها، ودي بقى مش معقول يعني، هم اولى ان هم يطعنوا فيه بهذا الشكل. طبعا. الحاجه الثانيه دي كانت اكتر حاجه لو اتقالت عليه تدمر وتدمر هذا الدين وتفض الناس من حواليه. نعم. لكن ما قالوش هذا الكلام لأنه تزوج امرأة بالغة سنها 9 سنوات متماشيا مع أعراف هذا الزمان. نعم. وهو ده اللي هنثبته في هذه الحلقة، إن هو ما فعله لم ينتهك به أعراف هذا الزمان. نعم. أنا بقى عايزين أقول لك حاجة. هل الطفل المغتصب أو الطفلة المغتصبة تحب اللي اغتصبها ولا تكرهه وتتعقد منه؟ تكرهه وتلعن سلسفيله وتعاديه وتفضل عقده نفسيه جواها من صنف الرجاله. انت عارف بقى، انا لما يجي بتكلم مع الشباب اقول لهم نفسي تقراوا كده قصه حب حلوه، بس سيبكم من روميو وجولييت ان روميو شرب سم في الاخر. اقروا قصه محمد وعائشه. نعم. محمد وعائشه تروى على لسان عائشه. خلي بالك، لو رويت على لسان محمد عليه الصلاه والسلام كنا ممكن يمكن هي بتكرهه ومتعقده منه، كان هو بيحبها، لكن لا، هي بتروى على لسان السيده عائشه. تكلمت عنه طول يعني كتب السنه بنشوفها بتتكلم بحب شديد جدا. تفاخر بان هو بشرها بانها زوجته يوم القيامه. وحتى تفاخر ان هو قال للسيده فاطمه هي حبيبه ابيك. نعم. يعني حتى تفاخر السيده عائشه نفسها تروي هذه الاحاديث انها البكر الوحيد اللي اتجوزها النبي. انها البكر الوحيد اللي اتجوزها النبي. تفاخر ان هو لما سئل اي الناس احب اليك من النساء، قال عائشه. قال ومن الرجال؟ قال ابوها، وده في صحيح مسلم. الله. خلي بالك، ما قالش ابو بكر وبنته، قال عائشه وابوها. نعم. هي تفاخر بهذا الكلام. هل دي نبره واحده مغتصبه بتتكلم عن اللي اغتصبها، ولا نبره واحده حبيبه بتحبه، بتحب التراب اللي بيمشي عليه، بتحب الهواء اللي بيتنفسه؟ صلى الله عليه وسلم. هنلاقي مثلا حاجه، ماشي، انا لازم الحته دي نتكلم فيها شويه عشان نعرف. مهم. هي نفسها بتروي ان السيده فاطمه الزهراء بنت الرسول صلى الله عليه وسلم دخلت عليهم وبتتكلم معاه، فسالها النبي عليه الصلاه والسلام اي بنيه اتحبين ما احب؟ قالت بلى. طبعا احب اللي بتحبه. قال فاحبي هذه
هذا حديث في صححه الامام الالباني. الله اكبر. المهم انها فخوره بحبه. عشرات الاحاديث بيتكلموا عن حب النبي عليه الصلاه والسلام ومش هنرويها لانها رويت من صحابه. سيدنا عمرو بن العاص تكلم في حب النبي للسيده عائشه. انا يهمني هنا هو نبرتها هي بتتكلم عليه ازاي. هذا يثبت انها لم تغتصب. القران الكريم كان هي تفاخر انه كان ينزل عليه في بيتها هي. هي تفاخر انها كانت لما تطلب منه الدعاء ويدعو لها كانت تضحك سرورا بان هو بيدعي لها. تفاخر انه كان يقبلها حتى وهو صائم. تفاخر انه كان يقرأ القرآن ورأسه في حجرها حتى لو كانت حائض، ويحط بقه مكان بقها يتحرى مكان شفايفها على الكوب عشان يشرب من هذا المكان. الله سبحانه. بتقول لك حتى لو كنت حائض. صلى الله عليه وسلم. ده لما كانت تقول يا دماغي ورأساه كان يقولها بل انا ورأساه. ده انا اللي يا دماغي. صداع عندك انا بحس بيه عندي. انا الحقيقه يعني النبره نفسها دي مش نبره واحده مغتصبه. سبحان الله العظيم. وهو امرنا اننا نتاسى بيه وقال خيركم خيركم لاهله وانا خيركم لاهلي. صلى الله عليه وسلم. كانت بتاكل ازاي؟ ما تديش ايدك، انا هاكلك بنفسي بايديا. بص حديث الرسول صلى الله عليه وسلم يؤجر المؤمن في كل شيء حتى في اللقمه يرفعها الى في امراته. كلنا ركزنا في ان الحديث ده معناه ان هو يؤجر لما ينفق على امراته. ركز بيقول لك اللقمه بيرفعها لبق امراته. وايديك جنبك انا هاكلك وياكلها في بقها. مين النهارده بيعمل كده؟ مين فين الجنتله دي النهارده؟ انا الحقيقه. انت بتعمل كده والله ما شاء الله عليك. يندهلها باسمها، كان يندهلها باسمها، كان يدلعها. وخلي بالك الذكر لما حد يدلعه يقوم يؤنث اسمه. يعني مثلا واحد اسمه انس يتقال له يا انوسه مثلا. واحده اسمها فاطمه يذكر اسمها يا فطوم عشان تدلعها. السيده عائشه كان يقول لها يا عائش. يا عائش هذا جبريل يقرئك السلام. والحديث ده متفق عليه. يعني كان يكلمها باسماء الدلع، يندهلها باسماء الدلع بتاعتها عليه الصلاه والسلام. هي كانت هو كان اقرب بها من ابوها. لما حصلت مره مشكله وقال لها طيب نحكم مين؟ عمر بن الخطاب. قالت له عمر الخطاب لا. طيب نحكم ابوكي؟ نحكم ابويا. فطلبوا سيدنا ابو بكر عشان يجي يحكم بينهم. فقال لها تتكلم انت ولا اتكلم انا؟ قالت له لا تكلم انت ولا تقل الا حقا. شوف كم بيتحمل بعض ده رسول الله عليه الصلاه والسلام. لو هو اللي مش هيصدق امال مين اللي هيصدق؟ سيدنا ابو بكر طبعا لم يتحمل فقام وضربها. راح سيدنا محمد عليه الصلاه والسلام راح قايم له ومحجز وهي بقت وهي تجري ورا ظهر جوزها من ابوها. الله. قال له ايه؟ لا يا ابا بكر والله ما لهذا دعوناك والله ما اردنا هذا منك. مش ده اللي كنا عايزينك. رجاله النهارده كانوا يستغلوا الموقف. شفتي ابوكي وقف معايا يبقى انت اكيد غلطانه. لكن بنتك مش متربيه يا عم الحاج. بنتك مش متربيه يا عم الحاج. شفت ابوكي نفسه. لكن هو قال لها لا يا ابا بكر والله ما اردنا هذا منك ولا لهذا طلبناك. في موقف اخر سيدنا ابو بكر داخل البيت فسمع صوت السيده عائشه عالي بيعلى على النبي، بتتكلم بصوت عالي قوي عليه الصلاه والسلام. فدخل عشان يضربها. هي جريت ورا ظهر جوزها وهو بقى يحجز سيدنا ابو بكر وزقه وقال له لا مش هو ده اللي مطلوب منك لو سمحت مالكش دعوه. فخرج سيدنا ابو بكر زعلان منها انها طبعا عملت كده. فبص لها النبي صلى الله عليه وسلم ومازحها قال لها كيف رايتني انقذتك من الرجل؟ انقذتك من الراجل ده، انقذت حياتك. المزاح كان دايما يمزح معاها. وكان الحقيقه يعني نشوف النبره اللي هي بتتكلم بيها وبتقول لك كان بيسابقني في الجري وكنت بسبقه ولما انا رهقني اللحم يعني تخنت شويه هو كسبني فقال لي ما تزعليش هذه بتلك. صلى الله عليه وسلم. الحقيقه يعني النبره بتاعتها وهي بتتكلم مش نبره واحده مغتصبه. في حاجه يا باشمهندس فاضل يمكن عايزين برضو حاجه تاكد عليها. فكره هل تغار انسانه على واحد بيغتصبها؟ يعني غيرة عائشة لم تكن مسبوقة في التاريخ. حقيقي وده دليل حب. كانت تغار جدا، حتى كانت تغار من حب للسيدة خديجة اللي ماتت. نعم. فيعني بس يعني سبحان الله العظيم لما نبص على النبرة بتاعتها وهي بتتكلم عايزين الناس تلاحظها. هو بيقول لها انا اعرف امتى تبقي زعلانه مني وامتى تبقى غضبانه عليا. قالت له ازاي؟ قال لها اذا كنت راضيه عني تقولي لا واله محمد صلى الله عليه وسلم. اما لو كنت زعلانه مني تقولي لا واله ابراهيم. قالت انما اهجر اسمك، ده اسمك بس لكن انت هنا. هو دي اللي عايزين نشوفها. انا عايز اقول حاجه بقى. الناس اللي بتتريق على المسلمين وبترسم رسوم وعلى الرسول صلى الله عليه وسلم لما تيجي تمسك كده احصائيه عملتها الامم المتحده
في 2005 عن وضع الزواج في اوروبا ايه. هنلاقي ان بعض البلاد بيصل فيها نسبة فشل الزواج الى 82% من الزيجات بتفشل في اول 5 سنوات. ياه 82%. بعض بلاد اوروبا حوالي 60%. ده افضل البلاد. احنا لينا الجنة بقى. فيقول بدل ما تسخروا منه اتعلموا منه. نعم. اتعلموا منه. كان زوج عامل ازاي؟ بتقول لك كنت ارجل راس النبي صلى الله عليه وسلم وانا حائض. يعني كانت بتسرح له شعره. نعم. مين النهارده مراته تقف تسرح له شعره؟ سبحان الله. يعني لما سئلت اي شيء كان بيبدا بيه النبي لما يدخل بيته، اي واحد فينا لما يدخل بيته بيجري على المطبخ ياكل مش عارف ايه لكن هو كان يدخل كان يبدا بالسواك. هنا العلماء توقفوا وقالوا لعله كان يبدا بتقبيل زوجاته. اللي خليه يخش يغسل سنانه الاول. واخد بالك ازاي؟ هذه الاشياء احنا على فكره يعني ما نتكسفش نقولها، بالعكس هو امام لكل زوج. هو مش بس امام، هو امام الانبياء. نعم. وامام الازواج وامام المعلمين. هذا امر مهم جدا. نعم. مات فين؟ نعم. في حضنها صلى الله عليه وسلم. هي عليه الصلاه والسلام. هي السيده عائشه بتقول، والحديث في البخاري، مات رسول الله صلى الله عليه وسلم بين سحري ونحري، بين الرئه وبين النحر. هنا هو مات في حضنها. بقى دي واحده مغتصبه وهو بيموت حضناه مش عايزه تفارقه. هذا كلام الحقيقه دي نبره واحده زوجه حبيبه صديقه بتموت في التراب اللي بيمشي عليه، بتحب الهواء اللي بيتنفسه. صلى الله. دي مساله حقيقه يعني مهمه جدا. احنا يمكن توقفنا يا باشمهندس فاضل عند هذه الجزئيه بطول شويه بشرح، لان حضرتك اردت ان تؤكد للساده المشاهدين عشان يبقوا مركزين معانا. نعم. انه ليس من المعقول في التاريخ ان تحب امراه رجلا اغتصبها. نعم. انما كون ام المؤمنين عائشه في هذه الملحمه العاطفيه الكبيره. نعم. كبيره المشاعر، متدفقه المشاعر، جياشه المشاعر مع النبي صلى الله عليه وسلم، تؤكد كذب من يقولون ان النبي اغتصب. نعم. عائشه حين تزوجها بنت 9 سنين. ولم يكن هو اول رجل يرتبط بها. نعم. هو كان يعني راح يخطبها وما كانش يعلم انها كانت مخطوبه. هي كانت مخطوبه لجبير بن مطعم بن عدي. نعم. وبعدين لما راح سيدنا ابو بكر وقال له هل انت ما زلت عايز البنت لابنك؟ فرفضوه وقالوا له اطلع. ساعتها طبعا كان على الاسلام يعني مطعم بن عدي ساعتها بقى خلاص اصبح اكبر اعداء الاسلام. نعم. فتهلل ابو بكر كان فرحا ان خلاص فكوا الخطوبه. نعم. واتخطبت للنبي عليه الصلاه والسلام. يبقى امر طبيعي وقتها ان البنات كانت تخطب في هذا الوقت. نعم. هو مش عشان هو الرسول هيتجوز بنت واحد، هو مش امير الجماعه وبيتجوز واحده من لا ابدا. نعم. لكن ده كان امر طبيعي في هذا الوقت، بدليل انها كانت مخطوبه لواحد قبله. وانا سمعت انها رشحت للنبي كمان عليه الصلاه والسلام. ورشحت النبي عليه الصلاه والسلام، بل وهو راها مرتين في رؤيته. نعم. جبريل جه في سرقه من حرير كده. نعم. نعم. طيب باشمهندس فاضل، يمكن هل هي قصه الجواز في سن مبكر ده هل مرتبط بالعرب فقط؟ يعني ليس هناك حالات في اوروبا، في اسيا، في امريكا، في اي حته؟ لا، عندك اليهود في الجزيره العربيه. لما تيجي تقارن العرب تقارنهم بعد كده وعايز تشوف يعني امه اخرى، تشوف امه اليهود. دول بني اسماعيل ودول بني اسرائيل. نعم. شوف بني اسرائيل، الرسول عليه الصلاه والسلام تزوج من السيده صفيه بنت حيي بن اخطب. نعم. بعد غزوه خيبر، وكان عندها 16 سنه. عندنا سبل الهدى والرشاد وكل يعني كتب السنه بتثبت انها كانت لم تبلغ 17. نعم. يبقى كان عندها 16 سنه لما تزوجها. ده بعد ما قضت العده بتاعه كنانه ابن ابي الحقيق. يبقى هو كان ثالث زوج. وبيتجوز عندها 16 سنه وهو ثالث زوج. يعني واللي قبله قد ايه واللي قبله قد ايه؟ ممكن يكون عندها 10 سنين 9 سنين 11 سنه، الله اعلم. نعم. لكن الحقيقه انا عايز اشوف بقى، ما كانش شيء مستهجن ولا مستغرب. انا بقى هنا عايز اتوقف عند زكريا بطرس. المفروض ان هو يعني قس او قمص حتى يعني مسيحي. مشكلة ان هو مركز شوية في قراية الطبري وبعض الكتب التراثية الاسلامية اللي لقيت بعضها لم يحقق حتى. بالظبط. وما بيقراش كتبه هو. يعني لما نمسك مثلا الكتاب المقدس. الكتاب المقدس مخمة خلاص انت في الكتاب المقدس ده الحقيقة. اللهم انا هنتكلم معاه ازاي لما نتكلم من كتابه. المشكلة ان هو ما بيقراش كتابه، نقراه له احنا بقى عشان هو ايه؟ هو ما بيقراش كتابه. تعال نمسك كده سفر اخبار الايام الثاني. اخبار الايام الثاني. بسم الله الرحمن الرحيم. سفر اخبار الايام الثاني. يعني ايه سفر اخبار الايام الثاني؟ ده سفر من اسفار العهد القديم. ايوه ماشي. اتفضل. هنمسك الاصحاح 36. ماشي. نعم. كويس. الاصحاح 36 كويس. والايه 9. كويس. بتقول ايه؟ كان يهوى ياكين ابن 8 سنين حين ملك،
وملك 3 أشهر و10 أيام في أورشليم وعمل الشر في عيني الرب. نعم. يعني ده كان من الناس يعني كان الولد يبقى ملك في سن 8 سنين، ومش ملك وفي وصي على العرش بيحكم، لا ده عمل الشر يعني ملك وبيحكم عنده 8 سنين. كويس. طيب سيبك بقى، اقول لك ممكن يقول لك ايه، احنا عندنا ممكن يبقى ملك لكن ساعتها هو مش هيتجوز، يعني مش هيتجوز عنده سكن كده. تعال نشوف هيتجوز ولا مش هيتجوز. هنمسك برضو الكتاب المقدس. هنمسك يا سيدي بسم الله الرحمن الرحيم، انا كنت معلم عليها اهو سفر ملوك الثاني، سفر الملوك الثاني الاصحاح 16 الآية 1. ملك آحاز ابن يوثام ملك يهوذا. كان آحاز ابن 20 سنة حين ملك، يعني لما بقى ملك كان عنده 20 سنة. وملك 16 سنة في أورشليم، يبقى مات عنده كام سنة؟ 36. 36. حلو قوي. اقلب صفحة واحدة بعدها وهتروح لبرضه ملوك الثاني سفر 18 الآية 1. ملك حزقيا ابن آحاز ملك يهوذا، ابنه بقى، ابن اللي عنده 36 سنة ده، وكان ابن 25 سنة حين ملك. الله، يعني 11 سنة. يبقى ابوه خلفه وعنده 11 سنة. يبقى ابوه اتجوز وهو عنده 10 سنين. اكيد مش هيتجوز واحدة ايه؟ هنفترض انها قده، اتجوز واحدة اصغر منه او قده، مثلا اتجوز واحدة عندها 9 سنين برضه او 10 سنين. نعم. مشكلة ان زكريا بطرس ما بيقراش كتابه، والله لو يقرا كتابه ما يتكلمش. احنا عندنا بعض المسلمين ما بيقروش كتبنا احنا. بس احنا عايزينه هو يقرا كتابه، بس ما بيحجموناش المسلمين دول، انا عايزه هو يقرا كتابه الاول. نعم. ماشي. انا عايز اسال سؤال بقى، طب هو النبي لو كان حاشاه يعني مغتصب اطفال، نعم، هو الحديث بيقول انه تزوجني وانا بنت 6 سنوات. نعم. ماشي. وبنى بي وانا بنت 9 سنوات. طب ليه ما بناش وهو بنت 6 لو هو بيحب الاطفال ما كان يتجوزها 6 سنوات ويدخل بقى في سن 6 سنوات؟ نعم. ليه استنى 3 سنين؟ ليه استنى 3 سنين ليه؟ نعم. عشان تبلغ. نعم. بس هو اتخطبت او العقد كان 6 سنوات لكن تمم الزواج وهي بنت 9 سنوات. صلى الله عليه وسلم. ايوه. انا عايز اقوله بقى، لو كان هو بيحب الاطفال، طب ليه مش كل زوجاته سنهم صغير؟ يعني في زوجات اكبر منه، ده في عنده زوجتين اكبر منه. عندنا السيده خديجه اكبر ب 15 سنه، يعني كان عندها 65 سنه وهو عنده لما اتجوزها كان 40 و25 وكان عنده 50 سنه. ايوه، لكن وصل الامر بعدها 65 سنه. نعم. وهو زوجته الوحيده وهو عنده 50 سنه صح. تزوج سوده بنت زمعه اول زوجه بعد السيده خديجه. كانت برضه في نفس سن السيده خديجه. يعني كانت حوالي 70 سنه لما اتجوزها. نعم. فدي نقطه برضه مهم ان احنا نفهم. يبقى السيده عائشه في الستينات كانت بالغه لما اتجوزها. طب هو مين اللي قال يا باشمهندس فاضل ان البنت لما بتبلغ يعني ممكن تتجوز على طول؟ انا اقول لحضرتك مين اللي قال، برضه مش احنا المسلمين اللي قلناه، هو احنا اللي كتبنا الموسوعه المعارف البريطانيه؟ لا. طيب حلو قوي. اللي يفتح الانسايكلوبيديا بريتانيكا، موسوعه المعارف البريطانيه، الاصدار الخامس عشر في الجزء السادس والعشرين، فوليوم 26، ماشي، صفحه 850 هيلاقي كلمه بيوبرتي. بيوبرتي يعني البلوغ باللغه الانجليزيه. نعم. بتعرف البلوغ ازاي؟ قال لك puberty in human physiology يعني في التشريح البشري. نعم. Puberty is the stage or period of life when a child transforms into an adult normally capable for procreation. ترجم. يعني ايه بقى؟ يعني هي المرحلة السنية اللي بيتحول فيها الطفل إلى شخص بالغ قادر على الإنجاب. نعم. سبحان الله يا اخي، يعني هو احنا اللي جبنا الكلام ده من عندنا ولا سبحان الله ده العلماء بتوع الطب والتشريح اللي قالوا هذا الكلام؟ نعم. طيب السيده عائشه يمكن برضو ناخد بالنا يا باشمهندس فاضل من حاجات، يعني لما دخل عليها النبي صلى الله عليه وسلم وهي تلعب بالفرس وقالت كان لسليمان فرس على جناح. نعم. الدمى اللي هي الدمى الالعاب يعني. نعم. والنبي صلى الله عليه وسلم كان بيشيلها على كتفه عشان تتفرج على الاحباش وهم يعني يترقصون في ساحات المسجد بالحراب. فهل ده مش ثغرة بيستخدمها زكريا بطرس وأشباهه على عدم نضوج عقل السيدة عائشة؟ هو يستخدم زي ما هو عايز، ولكن الناس اللي عندها عقل هتفكر كون ان هي متزوجة وعندها دمية بتاعتها واخداها معاها من بيت ابوها. مين النهارده من البنات لما بتتجوز وهي عندها 20 سنه او 23 سنه او 30 سنه ما بتروحش بشنطه هدوم وفي ايدها العروسه اللي بتاعتها من وهي صغيره؟ ده حاجه يعني كون ان هي عندها عروسه بتاعتها وشايلاها او بتلعب بيها حتى ليس دليل على عدم النضوج. عايز تعرف دليل النضوج؟ سبحان الله العظيم. اتفضل. هي حصل حادثه اسمها حادثه الافك. طبعا. اتهمت من قبل المنافقين وروج هذا على مدار شهر بانها قد وقعت في جريمه الزنا. نعم. ده بعد سنتين من زواجها، يعني عندها 11 سنه. نعم.
الناس تقرا بس الحديث بتاع الافك، شوف هي بتتكلم بنضج عامل ازاي. بص هي تقول لك ايه، قالت لما عرفت بقى بالحادثه دي وراحت عند ابوها وامها وعماله تعيط تقول فبكيت يومي ذلك لا يرقأ لي دمع ولا اكتحل بنوم وابواي يظنان ان البكاء فالق كبدي. وبعدين الرسول صلى الله عليه وسلم جه يزورها. بص يا اخي الحنان، كيف تيكم يا عائشه فانه بلغني عنك كذا وكذا فان كنت بريئه فسيبرئك الله، بيطمنها. وإن كنت ألممت بذنب، أي راجل النهارده يروح يقول لمراته بقى لو سمع عنها كده قولي الحقيقة، لازم أعرف الحقيقة. هو بيقول إيه؟ إن كنت ألممت بذنب فاستغفري الله وتوبي إليه، هو مش أنا. ما تستأذيش أنا، ما تستغفرينيش أنا، ما تطلبيش أن أنا أغفر لك ولا أسامحك، بينك وبينه هو. وتوبي إليه فإن العبد إذا اعترف بذنب ثم تاب الله عليه. يا أخي ده حنان غريب. هي بقى بتختبر ابوها وامها في السن 11 سنه، بتشوف هيردوا عليه ازاي. قالت لهم ايه؟ قالت فقلت لابي اجب عني رسول الله صلى الله عليه وسلم. هي متخيله انه هيقول دي بنتي وانا مربيها، لكن نتيجه ان ده زلزال هز المجتمع الاسلامي على مدار شهر، وحتى ان الوحي امتنع عن النزول شهر، اختبار للمجتمع الاسلامي. ابوها واقف وقال والله ما ادري ما اقول لرسول الله. بصت لامها وقلت لأمي أجيبي عني رسول الله، فقالت والله ما أدري ما أقول لرسول الله. فقلت، بص بقى، بص النضج، فقلت وأنا جارية حديثة السن لا أقرأ كثيرا من القرآن إني والله لقد عرفت أنكم سمعتم بهذا حتى استقر في أنفسكم وصدقتم به. أنا عارفة أنكم خلاص صدقتوا واستقر في نفوسكم. فإن قلت لكم إني بريئة، وبينها وبين نفسها ما بتقولش بصوت عالي، والله يعلم اني بريئه لا تصدقوني. قلت لكم انا بريئه مش هتصدقوني. ولئن اعترفت لكم بامر لا تصدقوني. مش هقول لكم بقى انا بريئه ولا مش بريئه، عشان لو اعترفت هتصدقوني، لكن لو قلت بريئه مش هتصدقوني. يبقى يلزمها واني والله لا اجد لي ولكم مثلا الا كما قال ابو يوسف، راح منها اسم يعقوب، اسم سيدنا يعقوب. نعم، عمال ادور عليه، راح زي ما قال ابو يوسف فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. ثم تحولت، اديتهم ظهرها واضطجعت ونامت على فراشها، وانا والله حينئذ اعرف اني بريئه وان الله مبرئي ببراءه، متاكده ان ربنا هيبرأني، ولكن والله ما كنت اظن ان ينزل في شأني وحي يتلى، واني ولشأني كان احقر في نفسي من ان يتكلم الله فيه بوحي يتلى. انا احقر بكتير ينزل فيها قرآن، ما كنتش اتخيل. أنا كل ما كنت أرجوه أن يرى رسول الله صلى الله عليه وسلم رؤيا يبرئني الله بها. تنزل بقى الآيات إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم. كلام واضح يدل على نضج. مش ممكن تكون واحدة في السن اللي هم بيقولوا عليه مش عارفة بتعمل إيه وبتلعب بالدمى ومش مركزة تقول مثل هذه الكلمات النيرات. حسب الله ونعم الوكيل في من يقول هذا الكلام على الأطهار على الأبرياء. طب باشمهندس فاضل، يعني برضو أنا قبل ما أسألك السؤال ده، هل ترى أن انسياق بعض المسلمين لهذه الواقعة، يعني هل هو مسألة مجاراة للغرب في ان احنا عايزين نشيل عن النبي فكرة انه اتجوز طفلة، فعايزين نشيل ده من احاديثنا ومن صحيح الاحاديث؟ لا يعني بعد اذن حضرتك هو الكلام اللي قيل في مصر ده هو قيل برضه في الخارج وبيمشي بيه. وعباس العقاد قالوا وزكر نايك برضه قالوا من علماء الهند الكبار، ولكن انا ضد الاسلوب نفسه، لانه انت هتطعن في احاديث البخاري عشان خاطر ترد شبهه هي سهل جدا ردها، وزي ما شفت من الكتاب المقدس بتاع المسيحيين اللي بيهاجموك هذا الكلام. فهذا الكلام ما انتش يعني اعتذاري، انا مش محتاج اني اعتذر ولا احتاج الى تصديق من احد ابدا. طيب هل حضرتك شايف ان سن الممارسه الجنسيه يا باشمهندس فاضل له، يعني زي ما انت كلمتني عن ان الاعراف الزمان المكان ممكن يخليك تتصور ان اللي يحصل في افريقيا ما يحصلش في مصر، ما يحصلش في اوروبا، كل مكان وله عرفه وطبيعته وتقاليده. اللي يدخل على الانترنت ويكتب age of consent، السن الذي تستطيع فيه الانثى او الولد انه يمارس الممارسه الجنسيه برغبته، هيلاقي العجب تاريخيا. دلوقتي بقى 18 سنه و16 سنه، لكن هيلاقي ان كندا لغايه من 100 سنه كان 12 سنه البنت تقدر تمارس الجنس مع اي حد. نعم. فرنسا
لغايه من حوالي 150 سنه كان 13 سنه، انجلترا كان 12 سنه، هتلاقي اسبانيا لغايه سنه 1995 بكلمك على 15 سنه 15 سنه فاتت من 15 سنه كان 12 سنه، وبعدين سنه 1999 يعني من 10 سنوات زاد سنه فبقى 13 سنه. في اسبانيا لحد النهارده 13 سنه يقدر يتزوج. لا مش مساله يتزوج، انه يمارس الجنس. يمارس مش اسمها كده يتزوج، يعني مثلا يمارس الجنس. هناك مطاطه جدا وسهله يعني. عايز اقول لك حاجه معلش، الزواج مرتبط بالدراسه، لذلك تلاقي سن الزواج بتاع البنت في القريه اقل من سن زواج البنت في المدينه. القريه 16 17 سنه تتجوز، المدينه 22 23 سنه. ليه؟ في القريه البنت مرتبطه بالمدرسه، تخلص مدرسه يجوزوها. في المدينه تخلص الجامعه عشان تجي. يقول لك لا مش معناه عدم القدره على الممارسه. يقول لك بنتي لا خالص، بنتي ما تتجوزش غير ما تخلص دراستها. بكالوريوس. نعم. طب لما ما كانش في مدرسه وجامعه البنات كانت بتعمل ايه؟ ايوه كانت بتبلغ بتتجوز. ده كان الطبيعي جدا. هتقعد تعمل ايه؟ لا في مدرسه ولا في جامعه. يعني انا بتكلم ده في مساله حتى الاستنكار، ما هو ده بيحصل عندنا في القريات، انه حتى يقول لك البنت سننوها تبقى قادره على الزواج وما عندهاش مشكله 12 سنه 13 سنه ويسننوها 3 سنين عشان تبتدي مؤتمر بكين للسكان اللي احنا اعترضنا عليه عشان خاطر بينادي بايه؟ باطلاق الحريه الجنسيه في سن مبكر. الله اكبر. ثانيه واحده، ما احنا بنقول اهو عندنا في الاسلام بيسمح بالحريه الجنسيه في سن مبكر بس في اطار الزواج. نعم. يعني احنا مش ما احناش شرعي، ما احناش ضد الجنس في سن مبكر، خلي بالك، ولكن في اطار شرعي. نعم. طيب يمكن حضرتك قلت او دايما اما بنيجي نتكلم عن المهندس فاضل مدرسته انه بيتحرك في الردود على الشبهات من الموسوعات الكاثوليكيه، من الكتاب المقدس. فكرني الكتاب المره اللي فاتت اسمه ايه بتاع المكياج الدسقوليه. ايوه عشان انا اتجننت على الاسم بتاع الدسقوليه. طيب حضرتك قلت ان الشبهات اللي بتلقى على الاسلام موجوده في المسيحيه، يعني انت قلت لي دايما ما بردش يا شيخ خالد الا بجيب من قلب الكتب. نعم. هل الشبهه الخاصه بسن الزواج المبكر دي موجوده عندهم برضو في الكتب؟ بص حضرتك، في حاجه مهمه جدا لازم نقولها برضو. احنا لما عرضنا الايات بتاعه الكتاب المقدس سفر الملوك، انا في واحد مهم جدا اسمه الدكتور القس منيس عبد النور، كتب كتاب مهم قوي اسمه شبهات حول الكتاب المقدس. انا انصح اسمه ايه شبهات حول الكتاب المقدس، شبهات وهميه حول الكتاب المقدس. نعم. انا رايي ان زكريا بطرس يشتري الكتاب ده. هذا بيرد الشبهات حول المسيحيه. فجه بيرد الشبهه بتاعت سفر الملوك الثاني، موضوع ان الراجل اكبر من ابنه ب 11 سنه، يعني اتجوز عنده 10 سنين. نعم. قال لك ايه في صفحه 167؟ لا مانع من ان يكون بينه وبين ابيه 11 سنه. والدليل بتاعه ايه بقى؟ قال ابو محمد كان بين عبد الله وبين ابيه عمرو بن العاص 12 سنه. فهو بياخد من الاسلام عشان يستدل وبيقول لك ده عبد الله بن عمرو بن العاص كان ابوه مخلفه عنده 12 سنه. سبحان الله. انا بقى عايز اقول لك حاجه مهمه جدا. نعم. من ضمن الشبهات في الموضوع بتاع السيده عائشه، يقول لك يا اخي سيبك بقى من سنها 9 سنين، ده فرق السن 53 سنه، جواز عن 9 سنين يعني فرق 44 سنه. يعني بتتجوز واحد قد ابوها. طيب ايه رايك بقى لما نفتح الموسوعه الكاثوليكيه؟ الموسوعه الكاثوليكيه نعم. ونكتب فيها او ندخل على الحته بتاعت القديس يوسف النجار اللي هو سانت جوزيف او سان جوزيف. اتجوز السيده مريم بعد ما خلفت السيد المسيح وهو عنده 90 سنه وهي كان عندها 12 سنه. يا الله. انا عايز الاخوه يوروك صوره دلوقتي للقديس يوسف وهو ماسك السيد المسيح بعد ما اتولد. 90 و12. انا عايز الناس تركز في الصوره كده. نعم. الصوره طلعت على الشاشه. الصوره على الهواء. هل يا جماعه حد شايف شعره واحده سودة؟ الراجل رسمين وشعره ابيض ودقنه بيضه، الراجل خلاص رجله والقبر. وبيتجوز السيده مريم اصغر منه ب 78 سنه. طب لو هتهاجموا بقى حد، هتهاجموا اللي اتجوزت قد ابوها ولا اللي اتجوزت قد جدها؟ جدها ده جدها. ده حاجه رهيبه. ولكن سبحان الله احنا ما نستحملش الشبهه دي ضدهم. عارف ليه؟ لان ده مش زماننا، ده الكلام ده كان من 2000 سنه. لعله انه كان هذا طبيعي وده كان طبيعي. احنا ما نستخدمش ده، ما نعملش كده ابدا. ليه؟ لان احنا الحاكم هو عرف نفس الزمان وعرف المكان. حاجه بقى مهمه جدا بقى لو بنتكلم على اصل الشبهه دي في المسيحيه، الحقيقه مشكله اغتصاب الاطفال. انت الحقيقه نوهت ان في واحد اتحكم عليه بسجن 175 سنه في ولايه اركنسو عشان خاطر اغتصب اطفال عندها 11 سنه.
عندها 11 سنه وعمل كده 11 مره. لا ده بنت عندها 8 سنين اسف 8 سنوات اللي اغتصبها. وعمل كده 11 مره. بعد اذن حضرتك اللي يدخل على الويب سايت بتاع الكونفرنس او المؤتمر بتاع الكاثوليك بيشوبس، انا عايز الاخوه يجيبوا لنا كده صوره على الانترنت بتاعه الايه الويب سايت بتاعهم على الهوا معانا. في عندهم تقرير بتاع واحد اسمه جون راي. جون راي ده عمل تحقيق سنه 1999 بامر من مؤتمر الاساقفه الكاثوليك في امريكا في موضوع الاغتصاب بتاع الاطفال. لقوا 11,000 بلاغ ارتكب هذا الامر 4392 قس كاثوليكي يمثلوا 6% من قساوسه امريكا. اغتصاب اطفال 3300 حاله لم يحقق فيها نتيجه وفاه الجاني ووفاه القس. كانت البلاغ بيجي متاخر بعد ما الراجل يموت او ماشي. 252 منهم ادينوا واترموا في السجن. النهارده الناس دي مرميه في السجن. ده ابو 100 عنده 175 سنه سجن. ده 252 واحد 252 قس كاثوليكي بس في امريكا مرميين في السجن عشان اغتصاب الاطفال. تعال بقى البروتستانت، ما احنا زكريا بطرس خلي بالك ان زكريا بطرس بروتستانتي. لا بروتستانتي انجيلي خمسيني، ده كلام الانبا بشوي ماشي. بروتستانتي انجيلي خمسيني. ممكن تقولوا بسرعه؟ سيبك بروتستانتي انجيلي خمسيني وانا 50 يعني ايه؟ افسرها لكم. 50 دول بيؤمنوا بحاجه اسمها الالسنه وعندهم شويه يعني بيشفي لك الناس والموتى المهم يعني. البروتستانت في امريكا عندهم 838 قس بروتستانتي متهمين ايضا بعمليه اغتصاب اطفال. اغتصابات. طب يعني انا عايز اسال سؤال، يعني على راي اللي بيقولوا مثلا بيتك من ازاز بتحدف الناس بالطوب، يعني عندهم المشاكل دي كلها ثم يتهمون المصطفى صلى الله عليه وسلم المتزوج، سبحان الله، المتزوج بهذا. يعني انا الحقيقه عايز اقول لك حاجه، كلمه عايز اوجهها للاخوه المسيحيين. نعم. لا مانع ابدا ان احنا نناقش بعض حتى في امور العقيده، بالعكس احنا نرحب بالمناقشه الموضوعيه، بس بشرط نكون ملتزمين بان احنا ما نجرحش بعض، ملتزمين بخطوط معينه في حدود اللياقه اللي بيننا، عدم الطعن في الاعراض. انا عايز اقول للاخوه المسيحيين حاجه، اذا عاد السيد المسيح دلوقتي مش هيلعن زكريا بطرس لانه بيخوض في اعراض النساء وبيخوض في اعراض الناس اللي ماتت من 2000 سنه. نعم. ده اللي انا عايز اقوله يا اخوانا. هيقول مين اللي اتباعه؟ احنا يا جماعه اللي بندافع عن الناس ونذب عن شرف الناس وما نطعنش في حد. يطعنوا في شرف سيدة امينه، ما نطعنش احنا في شرف سيدة مريم. يطعنوا في الرسول صلى الله عليه وسلم، ما نطعنش احنا في المسيح ابدا. هيقول مين اللي اتباعه؟ مين اللي بيتبع منهجه؟ اللي عايز اقول حاجه مهمه جدا برضو لاخواني المسلمين. احيانا بنندفع وبننسى ان احنا اتباع محمد عليه الصلاه والسلام واتباع عيسى واتباع موسى. ما تردوش الاساءه بالاساءه ابدا، كل ينفق مما عنده. نعم. السيد المسيح مره كان ماشي مع الحواريين، فمر على مجموعه من اليهود فقالوا له كلام شنيع، كلام شنيع يعني سبوه، قالوا له انت ابن زنا وامك كذا وامك كذا ماشي. نعم. فقال لهم قولا طيبا، يعني اثنى عليهم، قال لهم وانتم ناس كويسين وانت عندكم مش عارف ايه. فالحواريين استغربوا، يعني يسيبوك تقول لهم هذا الكلام؟ قال كل ينفق مما عنده. نعم. كل اناء ينضح اناء في عسل هتاخد منه عسل. نعم. اسف مرحاض هتاخد منه ايه؟ للاسف. نعم. يا سبحان الله العظيم. فانتوا يا اخوانا لا تجادلوا اهل الكتاب الا بالتي احسن الا الذين ظلموا منهم، ولكن خلي بالكم مش كل المسيحيين ظلموا ابدا، احنا نناقشهم بالتي هي احسن. لو هم ما عندهمش اللي يمنعهم، احنا عندنا اللي يمنعنا. نعم. ان احنا نعمل هذا الكلام. نعم. فدي كلمه احب اختم بها للمسلمين وللمسيحيين. نعم. وكل عام وانتم بخير. شكرا للمهندس فاضل سليمان الحقيقه على توضيح هذه الشبهه. ارجو ان شاء الله بالاضافه الى رد الشيخ ابو اسحاق الحويني اللي كان موجود على قناه الناس من الناحيه الشرعيه والتاريخيه والحديثيه، معانا شبهه دافعنا عنها ضحضناها من قلب الموسوعة الكاثوليكية، من قلب الكتاب المقدس، باللوجيك، بالمنطق، بالحديث، بالوضع، بكل شيء. أثبتنا أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن مغتصب أطفال كما ادعى عليه زكريا بطرس. وبنقول للناس اللي بتحاول تحب النبي فتلغي حديث البخاري، النبي تزوج عائشة وهي بنت 6 سنين وبنى بها وهي بنت 9 سنين. نلقاكم بعد الفصل.